حنا كاملين شفنا ملي جا الرئيس د فرنسا باش يعترف بالصحراء المغربية، خرجوا بعض المغاربة وكيقول لك خصنا نطردوا الرئيس د فرنسا من المغرب، وداروا مظاهره امام القنصليه الفرنسية. قلنا يقدروا يكونوا غير غالطين شوية. ملي اعترفت ميريكان بالصحراء المغربية، خرجوا قال لك خصنا نديروا مظاهره امام القنصليه الامريكية. وزيد عليها ملي شفنا هاد الايام بان الملف الصحراء غادي يطلع الكتابة ديالو، خرجوا قال لك التطبيع غادي يسقط النظام، يسقط النظام شرع. نوضوا الفتنة في البلاد. وزادوا عليها ملي شافوا الملف الصحراء قريب يتسالى، قال لك كاينه واحد السفينة هازه واحد الطائرة غادي تجي للمغرب وغادي تمشي لعند ديك الدولة اللي حنا ضدها كاملين. كيحسب لهم بان الطائرات دايرين بحال الثلاجات كيتهزوا في السفن ديال السلعة. ارحموا عقولنا. وانا كنقول للمغاربة كاملين ما يبردعوناش. كيفاش هاد الناس كاملين واش معانا ولا ضدنا؟ اي قرار كيكون مع بلادنا كيكونوا ضده. اذا هاد الناس راه ماشي معانا، ضدنا، وخصنا كاملين نحضيو منهم. كاينه جمعية منهم ضد المملكة في البلاد، اذا ضدنا، اذا ضد المغاربة كاملين، اذا حنا ضدها. شافنا الله ونشافوا في كذبه جديدة من هاد الناس هادو.